وهذا الجزء الثاني، صورنا جزء اول وفاز عليه 3-0، هاي المرة بملعبي اليوم هم طلع 3-0. نشوف. جماعة اليوتيوب، التحدي الجاي راح يكون لكم، ناخذ واحد من التعليقات وطبعا يجي يتحدى رحومي لو يتحداني، هو يختار، راح نختار من التعليقات، والمنتج اللي راح يعرفه شنو راح يربح يفوز. اخذ ايدي. يلا. باوع، هو شكله يعني استغفر الله استغفر الله، يعني شنو موس؟ هذا mouse bloody برتقالي. هذا موس. اصفر رابو، هاي انا مسوي له مراجعه، هذا الموس رابو هذا. حبيبي. بس هذا بسيط. اسود وبنفسجي bloody RS 70، النمور الظهري، سبحان الله، انما الاعمال بالنيات. اللهم صل على محمد وال محمد. هذا شنو هذا؟ هذا black، black هو الشحن، يمكن مو ماكس بس اللون صعب اعرف. لا حبيبي. صح، راح نخصم لولد الجيم 20، ناخذ من التطبيق. أنا بعد مع التطبيق، بالتطبيق. okay. 15 بالتطبيق، خلينا okay، هو علي خصم بالتطبيق. آه. مع السلامه، نشوفكم فيديوهات جاية.